الشباب بيحلم بيبقى أهم حلم إنه يبني بيته. ابني بيتك يا ابني بلدي، كلنا نفضل وراك، راحتك انت أهم عندي وانت أولى نكون معاك. ابني بيتك يا ابني بلدي، كلنا نفضل وراك. احنا في حديد عز قررنا نقف جنبهم نشجعهم، لأنهم شباب قرروا يتعبوا ويبنوا بيتهم بنفسهم. بيتك هنساعدك تبني، كلنا واقفين جنبك فيه، كلنا هنا دايما هنفضل معاهم، لأنهم شباب مصر اللي دايما بيبنوا ويعانوا. حديد عز، حديد مصر لشباب مصر.